يا مساء الخير والسعادة والهنا، كنتمنىك تكون بخير وعلى خير وفرحانة وسعيدة ومتألقة كما العادة، دائما تكون مزيانة. غنطرح عليك واحد السؤال: واش كتظن أن الأمومة فطرة؟ واش كل النساء نساء العالم خاصها تكون عندهم هذه الفطرة ديال الأمومة، وأنهم فعلا كيكونوا ناقصات إلا ما كانوش أمهات؟ اسمح لي نصحح لك أن ماشي كل النساء عندهم فطرة ديال أنهم يكونوا أمهات. إلا كنتي انتينا من الداخل ديالك تحس أنك ما كيعجبكش الدراري صغار، انك ما كخصكش تكون ام في المستقبل، فهذا عادي حبيبتي، عادي. بالعكس، هانك انت صادقه مع نفسك، وانك ما تبعتيش البندولات وما تبعتيش العرف اللي انك خصك تتزوج وخصك ملي يدوز عليك العام تيكون عندك الاطفال، حيتاش العالم كامل دار هكا وحيتاش الناس كاملين داروا هكا حتى انا خصني ندير هكا. نو. اول حاجه بعدك الامومه خصها تكون واحد القرار عقلي اللي ماخوذ على اسس ديال ان راه هذا ماشي يدخل الحمام بحال خروجه. نو. هذه مسؤوليه، ومسؤوليه مدى الحياه ديال واحد الطفل اللي غيكون عندك، واللي ملي هو صغير كاينه مسؤوليه، وملي كيكبر المسؤوليه ديالو معاه. فمن الطبيعي ومن العدل ان يكون عندك القرار انك تقول او لا تقول لا. اللي كنشوف البنات هما الاغلبيه ديال النساء والامهات، والاغلبيه ديال النساء المغربيات والدين وكاملين بهم باغيين يولدوا، واللي تزوجت خاصها تولد حيت كتبع ديال ان كلشي كيسولها وفوقاش غيكون العزري ولا فوقاش غتكون البنوته، وربي يرزقك الاطفال وربي يرزقك. يمكن هذيك السيده ما باغاش تولد، هي متفقه هي وراجلها ما باغيش يولدوا. في اخباركم كاين بزاف د الرجال ما باغيش يولدوا، ما باغيش يكون عندهم اطفال. فهذا فعلا خصو يكون واحد القرار ماخوذ على واحد القرار منطقي، لانك تفكر وتقول اوكي باغا نولد او لا. لا لا لا، هادشي هذا ما مسلكنيش، وانا ما كنحسش براسي انني كخصني نكون ام. فمن بين الاسس حبيبتي ان اول حاجه كما قلت الرغبه، ان تكون من الداخل ديالك انك تقول واو كيعجبوني العوال الصغار، كنشوف لي بيبي كيحمقوني، وكاين واحد الرغبه من الداخل ديالك اللي كتقول واو هادشي هذا كيعجبني، كنحس براسي واو اليز فرحانه هذيك ملي كنشوف اطفال صغار كيحمقوا لي العوال صغار وكيعجبوني نكون ديالي ديك العوال، وانني انا نحضيهم وانني انا نربيهم. يعني واحد الرغبه من الداخل ديالك، ماشي حيتاش راجلك بغا، ماشي حيتاش امك باغا، ماشي حيتاش العرف باغي، ماشي حيتاش بندول باغي، سينو كاينه واحد الرغبه ديالك من الداخل ديالك انك انت باغا تكون ام. غنقول لك انا اوكي القرار مزيان، وانك انت اوكي عندك هاد الرغبه هذيك. من غير رغبه حبيبه ديالي انك خصك تفكر تعترف ان عندك مؤهلات انك تكون ام. كاين بزاف الناس ما فيهمش الصبر، ما عندهمش طول البال، ما عندهمش ديك السلاسه ديال اللي خصها تكون في الام. فاذا كنتي ماشي من هذا النوع هذا، فتقول اوكي سي كيعجبوني العوال صغار، واش كاين انا عندي هاد المؤهلات باش انني نكون ام او لا. حيتاش راه كما كنقول لك راه مسؤوليه مدى الحياه. ومن غير هكا ان من بين المؤهلات اللي خصك تعترف بهم انك واش فكرتي انك تكون سعيده في الاول قبل ما تكون ام؟ حيتاش راه فاقد الشيء لا يعطيه، ولا عاد تجيب طفل للدنيا باش انه يكون تعيس كيف حالك فبلاش به. يعني من بين المؤهلات خصك تكون انت سعيده. هادشي هذا بزاف الناس ما كيوقفوش يسولوا في هادشي هذا. ديال انا كانت واحد الدراسه ماشي بزاف باش قريتها، ديال ان الاغلبيه ديال التعاساء كيولدوا وعندهم الاطفال وفاميلياس نوميروساس، يعني اطفال اكثر من 3 الاطفال 4 الاطفال، وهما تعاساء وكتقول يا ريت ما تولد، ما يا ريت ديك التعاسه عيب بوحدك، علاش تزيد لنا اطفال واجيال كاملين بهم متعاساء ومضحضحين مساكن. والسعداء ما كيولدوش، او لا كيولدوا طفل واحد ولا جوج، اوكي، وبالعقل وكل شيء مخوض بهذاك. ماشي حيتاش انا الولد راه الخبزه ديالو كيجي تحت يدو هذاك، اوكي انا كنتفق بهادشي هذا كامل. ولكن والله بالله عليكم فكروا ان قبل ما نولد نكون في هذاك نهتم بالسعاده ديالي، نهتم بالجانب النفسي ديالي، بالجانب العقلي ديالي، باش ديك الطفل حتى هو يكون واحد التكمله ديال واحد الحاجه اللي هي مزيونه. اوكي، ماشي ولد ويجيب الاجيال وتكرفص وخليهم يتكرفصوا ويطلعوا مساكن اطفال وتعاساء، وهذوك يكبروا كيكون انك هما مسؤولين عليك، وانك انت اصلا والد باش تعيش لغدا على داكشي اللي يديروا ولادك، وكتقدر تقول لهم هو خصهم يكونوا احسن من سيادهم، وهما كتما خصهم يكون عندهم الديور، وانت راه مع ديك الديور اللي عبوا الريح، وانت اصلا ما علمتيهمش على الثقافه الماليه لا حتى شي حاجه. ولكن هما ملزمين انهم يكون عندهم فلوس، وملزمين انهم يصرفوا عليك ملي يكبروا. وهاد التخرميزه هذه كامله شنو كنديروا؟ فكر واعترف انك عندك هاد المؤهلات باش تكون ام، سينو ستوب. اوكي. وحاجه اخرى من بين الاسس كذلك ان تكون عندك ماديات، الماده، الماني حبيباتي. راه الاطفال
ما كيجيوش هكا عبث، وانهم كيخلقوا هيدا كيترباو بالهواء وكياكلوا الهواء خص المصروف عليهم، كخصهم يكون عندهم واحد الحياه اللي طيبه، خص تكون عندك باش انك تهدك عليهم الصحه ديالهم راه بزاف ديال المسؤوليات، ومحتاج ان يكون عندك الماني باش تقدر تواجه هادشي هذا كامل. اوكي. وكذلك من بين الأسس ويكون عندك واحد الكومبروميس، واحد العهد مع نفسك عالي، انك فعلا باغا تكون ام، وانك باغا تعطيه بدون مقابل، وان واحد الطفل غيكون ملزوم منك حياتك كامله، ملي يكون صغير ماديا وملي يكبر المفروض ان يكون عاطفيا، ان داك الطفل يكون قطعتي مع الحبل السري، وانكم الحبل الطاقي لحياتك كامله، وان هذه المسؤوليه خاصك تفكر انها تغير حياتك. واش نتينا يعني ديسبوستا، واش نتينا موجده ان حياتك تغير، وان المخططات ديالك يقدروا يتاجلوا او لا يتلغاو باش تقدر تكون ام. اوكي. فحبيبتي الا نتينا ما كتحسي براسك انك نتينا قادره على هادشي هذا كامل، وان بالخصوص ان ما كتحسي براسك ان عندك من الداخل ديالك هاد الرغبه وهاد لا باسيون على الدري الصغار، وهاد ماشي عيب حبيبه ديالي، وانتينا غير ناقصه الا ما كنتيش ام، انتينا كامله مكموله. فخلي المجتمع وخلي العرف وخلي بغا يولد يمشي يولد، ولا انتينا ما كيعجبكش الاطفال الصغار، راه ماشي عيب وماشي حشومه لا حتى شي حاجه، وانتينا انسانه عاديه. الا ما كيعجبكش ترى الاطفال الصغار ما كاين حتى شي مشكل، ما تولدش حبيبتي وتنطلقين في الارض وتكوني سعيده وتكوني فرحانه، وما تحش براسك ناقصه، لان هذاك مجتمع التفكير ديال مجتمع وعرف وبندول ما عندكش علاش تفكر كيف حاله.